الطيبات العواطر، ومهما شرى برق الحمى في جنده، وغنت على الأغصان ورق الطوائر، شهدت معاني حسنها وجمالها بروحي وجسمي تحت جنح الدياجر، وسامرتها في خلوة ونسية بألطف أسمار وخير مسامر، ولذ لي التقريب منها، وأشرقت على باطني أنواره وظواهري. التقريب لما حجل، ويا طالما قبلتها والتزمتها، وقد هجعت عين الرقيب المدابر، كأن ويقات النزول بسوحها بحب حيها معجلة من جنة في المصائر، ولله ما أحل الوقوف بسوحها، وأطيبه ما بين تلك المشاعر بوادي خليل الله، ذي الصدق والوفاء بالرسل إبراهيم تاج الأكابر، وقبلة أهل الدين من كل شاسع ودان إليها فهي أم الحضائر. مقربون صدقون العفو شرق الأرض وغربها كلهم في قيامهم للصلاة يتوجهون إلى هذه الكعبة بأمر الله ربهم جل جلاله، في إقبالهم عليه يتوجهون جهة هذه الكعبة، وطلسم سر الذات. الله أكبر. وطلسم سر الذات رمز به اهتدى إليها رجال الحق من كل ناظر، ومن ها هنا جذب القلوب وميلها، ومنه مطار الروح من كل طائر، ومهبط إمدادات كل دقيقة بأسرار علم الذات لأهل السرائر، إلى الحجر الميمون زاد تشوقي، وكان به أنس الفؤاد المجاور، به العهد والميثاق. لما جمع الله أرواحنا كلنا في ذاك المجمع، مدري من جنب من قريب من بعيد من كنا في مجمع واحد، خرجنا من